مالك يما؟ دي شدتك اللي انا عارفاها؟ قاعده لحالك وبتبكي؟ طب بنتك ودمعتها قريبه، لكن انت يما؟ يا ابوي يما، احتجالكم يا حبايب. سرقوا السوق اللي فيه بيعتي وتدوروا، ولقيت انا خبتي في الحبايب. يا قلبي، يتقطع لساني، كنت انا سبب حزنك. مالك يما؟ مش عوايدك؟ اصل الحكايه والعديد على اللي فاتوكي وماتوا اكيد مش سببها بنتك كرمان. انت شايله من الوجع في اخوكي وبتبكي. تبكي ليه يما؟ ده هما اللي يبكوا، هما اللي خسروكي. ولا ابوي مزعلك؟ قوليلي قوليلي وانا اتحدث معاه. خالك بنى الفراق بيننا وبينه، وابوكي شايفني ظالمة ومفترية على أخوي اللي عاوز يطردنا من البلد كلها، وأختي وقفت مع أخويا في حربه، وأنا أم تعبنا كدافة في بحر ميت وقليلة. أمك يا كرمان قليلة في حبايبها يا بنت. حبايبك عيالك يما، ولو عالبيت اقبلي بشروط خالي، ارضيه. احنا في غنى عن المشاكل يما، خليكي تخرجي من الدوامة دي وتفوقي لعيالك ولابوك. العند يولد مشاكل، مش عاوزين يما البيت ده. وحقه يتمنه خالي، وبعدين هو خالنا، زين وحش خالنا. خلاص يما، اللي حصل حصل. انا هكلم عبد الحي اخوي، يكلم خالي يقول له خلاص امي موافقه، وعاوزاك اخوها وجارها. بعدين يما، الحزن اللي فيك ده مش هيرجع وجع واحد فينا لو حصل لك حاجه. ربنا عالم لو كنت عايزة البيت ولا أي حاجة عند أخويا. أنا بس كنت عايزة أرد عليه بعد ما عزل أبوك، يعني العيلة خد أرض وركبها. والله ما عايزة حاجة غير عيالي وجوزي بس. أختي لسه زعلها مالي قلبها؟ أزعل من إيه؟ يعني أنتِ نسيتي ولا لسه شاغل مكان فيكي؟ دايسة على كلامي ولا الودن انطرشت وما سمعهوش؟ لو سكت ومنعت الحديث أبقى خلاص لساني عايمة في عشقه. عشان دي الحقيقة. يا رب يا رب أموت وريحكم كلكم يا رب، عشان ما بقاش جيبت العار. ميت العار ماسك في الجلابية اللي بتتقلع، يكش البت العفشة تتقصف رقبتها. ارتاحي وبطلي وسواسك، 40 الميت فضت. يا ريت تكوني مالكة كلامك، عشان كل ما ارتاح أخاف.